بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي تلاميذ سنة رابعة متوسط. إذا ارتأيت اليوم أن نقوم بملخص عام حول دروس السنة الرابعة لكن بالأجزاء. إذا اليوم إن شاء الله سنشرح في الجزء الأول. إذا لا فراز هي الجملة، والجملة عندنا نوعان. إذا عندنا لا فراز سامبل et لا فراز كومبلكس، الجملة البسيطة والجملة المركبة. إذا نبدأ بلا فراز سامبل. لا فراز سامبل هي جملة تحتوي على فعل واحد. إذا على سبيل المثال Mon chat dort sur la table. القط نتاعي ينام فوق الطاولة. إذا وراه الفعل هنايا بطبيعة الحال هو لو فيرب dort dormir. إذا dort هذا هو فعل واحد. إذا un verbe égale une proposition، بمعنى أنه مادام لدينا فعل واحد عندنا une proposition، يعني proposition اللي هي جملة أو اقتراح. إذا أعيد، لا فراز سامبل هي عبارة عن جملة بسيطة والتي تحتوي على فعل واحد. إذا une proposition نطلق عليها اسم une proposition indépendante. ركز معي في لا فراز كومبلكس والتي هي الأهم، لا فراز كومبلكس الجملة المركبة. تعلمنا أنه الجملة التي فيها فعل واحد هي فراز سامبل، أما لا فراز كومبلكس لاحظ معي جيدا في هذا المثال J'aime les rayons du soleil, il réchauffe ma peau، يعني أحب أشعة الشمس، هي تقوم بإحماء بشرتي ma peau. إذن où sont les verbes؟ les verbes هما j'aime يعني le verbe aimer aime و le verbe réchauffer réchauffe. عندنا deux verbes. إذا كان عندنا deux verbes معناها الجملة مركبة. c'est une phrase complexe، يعني فعلين فأكثر نسميها phrase complexe. وما دام عندنا فعلين معناها عندنا deux propositions. alors كيعود عندنا فعل واحد عندنا une proposition، كيعود عندنا دو فيرب الوغ عندنا دو بروبوزيسيون. مادام عندنا دو بروبوزيسيون هذه الاولى نسميها فراز انديبوندونت او بيان بروبوزيسيون انديبوندونت، وهذه ثاني نسميها بروبوزيسيون انديبوندونت، لان كل جمله مستقله عن الاخرى. كل جمله تحتوي على فعل نسميها بروبوزيسيون انديبوندونت. هذا بالنسبه للفراز كومبلكس. ركز معي جيدا في لا بروبوزيسيون انديبوندونت. درسنا انه لا فراز سامبل فيها فعل واحد ولا فراز كومبلكس فيها فعلين فاكثر. لا فراز كومبلكس مادام فيها فعلين الوغ عندنا دو بروبوزيسيون اللي سميناها بروبوزيسيون انديبوندونت. ركز معي في المثال هذا جيدا اللي كنت طرحته قبل قليل جام لي غيون دو سوليي il réchauffe ma peau. اذا لي فيرب اللي في الجمله هذه هو لو فيرب aimer alors j'aime ou le verbe réchauffer اللي هو il réchauffe. عندنا deux verbes وتفصلهم هذه الفاصلة alors la virgule. الفيرغول هذه إما تكون فيرغول إما تكون دو بوان فيرغول أو بيان بوان فيرغول. هذه الأمثلة اللي عندنا. إذا عندنا une proposition الأولى اللي هي هذه حتى لا فيرغول، هذه لا proposition une، ولا دوزيام proposition هي من il avec s حتى le point. إذن كيفاش نعرف التقسيم تاع لي بروبوزيسيون؟ انطلاقا من لا فيرغول او بيان هذه لي سين دو بونكتياسيون. إذن هذه الأولى نسميها بروبوزيسيون انديبوندونت جيكستابوزي. علاش سميناها جيكستابوزي؟ لأنها كاينة فاصلة. هذه ثاني نسميها une proposition indépendante juxtaposée. إذن في الجمل التي تفصلهما فاصلة أو نقطتين أو نقطة فاصلة نسموهم proposition indépendante juxtaposée. لاحظ المثال الآخر، نمزلنا في la proposition indépendante. جملة أخرى أو مثال آخر Je suis allé voir mon ami، ذهبت لرؤية صديقي et je suis entré à la maison، ودخلت يعني رجعت للدار. alors où sont les verbes؟ وراهم الأفعال هنا. alors عندنا suis allé أو فعل مركب من l'auxiliaire être le verbe aller، و suis rentré من l'auxiliaire être le verbe rentrer.
إذا عندنا دو فيرب براهم مربوطين الجملتين هذو مربوطين بهذه اللي هو اي، والاي هذه نسموها conjonction de coordination. وعندنا أمثلة على conjonction de coordination اللي هما mais ou et donc or نيكار، ونشفاو لهم بهذه الجملة mais oui donc or نيكار، يحفظون بالجملة هذه mais oui donc or نيكار. إذا هادو يسموهم لي كونجونكسيون دو كورديناسيون، أدوات الربط. إذا هذه اللي تفصل لي بين لا بروبوزيسيون نيميرو 1 ولا بروبوزيسيون نيميرو 2. Alors la proposition numéro 1 هي الأولى je suis allé voir mon ami حتى la conjonction de coordination. أما la proposition رقم 2 اللي هي je suis rentré à la maison اللي هي بعد la conjonction de coordination. إذا هذه نسميها proposition indépendante coordonnée، وهذه ثاني نسميها proposition indépendante coordonnée. إذا هادو عبارة عن جملتين أو اقتراحين مربوطين بأداة ربط اللي هي A. إذا كانت مربوطة بالإي ولا مي أو إي دونك أور نيكار نسميهم proposition indépendante coordonnée. إذا كانت مربوطة بفاصلة ولا نقطتين ولا نقطة فاصلة نسميها proposition indépendante juxtaposée. أظن أنه هذا مفهوم. بالإضافة إلى هذه كاين بالإضافة إلى هذه أدوات الربط كاين اللي سميناهم لي زادفيرب دو ليزون اللي هما puis ensuite cependant. لذلك ركز جيدا معي في هذا الجزء الأول للمراجعة. في الجزء القادم إن شاء الله راح نتعرفوا أكثر فأكثر على لي بروبوزيسيون سيبوردوني اللي هي غولاتيف ولا كومبليتيف، وهذه عادة ما تطرح دائما في مواضيع السنة الرابعة متوسط. راح تتعرفوا عليهم إن شاء الله في الدرس القادم. ما عليكم إلا تتبعنا إن شاء الله. سلام.